أين بوبني دورارنا فيزومال ديك مزروينا فسير ما مقراني الجزائريين خاطر كنت بغوتي لي ماشي ديوث المصيبة ديال الريف ديوث البطلة بركاني قاعد دان فمورت ذو لا قرار ديوغال ووال الغرسن اروكدود واما الساقي شي هوان تغزف طيض شي هوان تيلي كتيلي تافه. مس كنمثي كنوي وذا كي دلني يذنا غلا وناقي زول في الاول نصف يسون سهيلا كي مينوث تذيان عند مثل مك الى يذنا ثورا كي باسكو نسعى عليه جودي يذنا نسعى ابو خلفه بن ممار نسعى ناصر صالح شاكر نسعى عبد الله فرساوي هذه اللي يذنا غادي تسويع ثقي وكنا نهضر في تشري ديال نسقي ذي خرطه اموسو يغالده يغال سلجهد سلكثرا يطق الصباحي يطق مثلا ذي خرطه اكني دولام ذي اورس تي في لي زيماجي ديال عندنا الصباحي اون ديريكت لايف ادنو غالتورا يوكن انسقر ذا الشطوح تمثلتاكي مشي دلا تيشلياكي اندا يلحو اموسو اندث الساقي اندا يقلحو امش ديوغال استقسينا كياك وهني دنفك كان ستلويث ذاكي ياك دين في قاولنا ادن سكن ذا شران الصواري ديوسان سي خرطه الصباحي اتصين ولا بوذماون يتوسنن ذي الجزائر ناخذ قموسو ياكي روح عند الصباحي مع محسن بلعباس ماذ كريم طابو ماذ بوشاشي ماذ بادي التص يعني وكذا يتسنم يتواليم اشحال وياكي ملال
صباح كذي خرطة إوا كاين أدفدن ياكدو كذوذ إوا كاين الدين كان يتقارن عامين وياكي دولة مدنية ماشي عسكرية إلا الحكومة قام صفات لي واضي يروح إلا نروح على الجزائر زرفان الجزائر أندا يمذن نكوذا فن أمكان نسن بلا العضيلي هي أنا عندي غار سيني في قول نغاكني الدنيا مسا عليا جودي أزول فلاكي مضمر ريبوست انترناسيونال مرحبا بك أزول حسين أزولي بوخلفة أزولي فرساوي أزولي لادام إقلانيتنا أزولي وقاتي قادر غادي تبعنا كاملة تغالك تاض باوي فرحة باسكو يغال دو السيرام ولا بلي تغال غاسا كذا موا فيفريي شو تمزو لكن تفسوس تزوار دارونا سوا خاطر شبحني زنقان تمدين نخرطة سيار كازن تلاوين سوارش تحدايين يشبحنا زنيق الرند السيرام بلي ثاكرة ولا تسلقمت دوك سكاس ويسين دونك يتسلقم دو السيرام يغال دو السيرام دونك الساعات ذوك النار مازال وسان اما كي جينا تنمير بو خلفه بن مامار زول فلاش العسلامه زول حسين زول عمانية زولين مجاونيك زول ذا مغناس ذا غماس بو خلفه كي وني هو العسلامه ميسي سنمير ميرد على الساقي سي بيشيك دينا ونساد شادرنا فين لا سي امبورطون عطيني كشك يا والدي وي سي والد خاطر الجول ديال رارمون فو خلفه سي لو سيرفو دو ريبوست انترناسيونال سي لا بواط نوار اي سي لوي كي ديتيرمين عاود القرار كيمون شي نضاثي ومن سين هذيك اللي نثي ومن سين خاطر داخل بالنار سي اون مني ان كومبا كينير دونك اي جودي عليه جودي ريبوست انترناسيونال بو خلفه ذا مغناس ذا نغماس فوالا فرصاوي عبد الوهاب بن راج انت ذا مغناس ديال السرثيث سي ثمورث ازول فلاشه فرصاوي العسلامه الزول فلاك الزول نجيبون الحرمة كما صنع جودي إذا نمدا كليس بخلفة الزول وهاب الزول وهاب عليه جودي الزول العسلامة يسيك عبد الوهاب فرصاوي صباح حق الذي خرطة غادي يحكوا شي طوحة شو قلان ثلاثة غدا مدام صالحة شكير نتاث تمستنت لافوكات تم غناس دي السارتيث ولاد نتاث الزول فلامة مدام العسلامة الزول فلاوان الزول كي وين غادي تنقولن أسلامة نول عسلامة سمحانا نورمال نفذو يسم مي بون داين معليش خميدنا بروفيتيت كان ما كيقول شويه لا ريزو سينو دعنا نكشف تدريب ضيقا هذه راه كلش ثلاث غالي غرم باش تقرا زوار كيش تدير وي نروح وقبل زوار هذه ما دام نروح نوريكم لي زيماج كاع شو دير نسمح كي ذي خراطه وكادو دنوال راه هات وقف الادوال نتورا ومن بعد انفذوا اسقالتش من 22 février jusqu'à aujourd'hui حنا متوحدين الشعب واعي وكامل non on va continuer jusqu'au bout le combat continue jusqu'au bout حنا ما نحبسوش حتى داين يبان الحق حتى يبان الحق في الجيري On est en plein processus révolutionnaire pour un but bien précis. C'est le départ du système. Tout le système, avec toutes ses composantes. Voilà, on veut un véritable changement, une véritable rupture avec le système.
un changement de système. Le pouvoir va dégager. من أجل الاستقلال تاع الجزائر، وخرجنا من أجل دولة القانون، وخرجنا من أجل الحرية ومن أجل الحرية الصحافة، وخرجنا من أجل الحقرة ومن أجل التهميش. هذا هو الخروج تاعنا حنايا. جينا باش يرحلوا، ما جيناش يحتفلوا، هذه اولا. جينا باش نحييوا الحراك اللي يحبس لاسباب صحيه. ما حبسوناش هما، حبسنا حنا. نحبوا الشعب وما نحبولوش الضروره وما نحبولوش المؤادات. واليوم كورونا خلاصت، نرجعوا نحرروا بلادنا ونرجعوا لاسترجاع الوطن واسترجاع الجزائر اللي سرقوها لنا، وحنا خوا. حبيت نشوف بلادي حره بولادها. أكيد ولم هي أكيد شبحنت يشبحنك وإذا ما ونينا مسا عليا جودي ذاك خرافي ديروا شي طوحة شي خرطر وي غادي لي غير السن مسا عليا جودي. وي شي ترى فرحه خاطر ما تولي تدير اللي كتب لا ماشين دو مونسونج لا بروباغوند دي بوفوار. اي دونك مرات تولي نشتاقين كركاز تلاوين بوشبيحين تشبيحين كل يوم مزيان فوند مره فيون وواد دابور افيك ان سيفيزم انكرويابل. ايوا كانت السوثرن دي ثلوث دي لهنا ورحت نغنفاكون وكل نبغاها نبغى الجزائر ايلين وديابازون بين السلام وكان لا نكون. أنا نروح جوست مود نفذوسي مدام صالحة شكر تمستنت إيجلاني ذنا سيت مورد. مدام صالحة أمشي من ثلاث صباح كذي خرطة ذا شو ثوالاد ذا شو تحول الفوض ثوالاد شحال وياكي كدودي قوما ديفا خاطر لا وطن أتص نيزوكازيون ويفغالا ديفا وكدود عدا 1 نوفمبر ديفي غارا عدا 5 جويو ديفي غارا أتص نتمثال إيجلاق عند ديفا ميور ديفي غارا فبوضد ثاقين نموسو يفقد كمام يوكنا الدينية أقلاق ذا مازال. الو وي يتسلم. نعم ما سليغان. الو الميت سلايا ما سلغانه مليحه. الو وي مدام سلايا ما هضر بغيت قوم بينك كان سمحتي لي سولفتي لي باسكو قريب فبريز بغي غادي نغ بلي حبس كاين لي مارش يداد خاطر اذا وطن اني كي قاعد انا في سموره يداد انا في جزائريا نقد من لا ريسبونسابيلتي نسن لكن حبسن باش حافظ انا تزمرت بوكيدود تزمرت اللايفات اساكي يكتب المكتوب يبغى ربي بغاني جزائريا بغانا تصغر سنتين اللي نسن نغال دوك سنار الحمد لله يعني نغال سنار أما يظلي الكيض أما يظلي أما الترونسبور أما كل شيء الحمد لله كل شيء يسهل في لنا ويغلي قراو بريد وصرتنا راه غلم لما لكن اللي شرا زعما هذا تخمن لي بروبليم نكون أي نوع من المضايقات الحمد لله كل شيء عدى بيان تسكر فودي كرزنا تشكر مليح الراو الخراطة الراو بجاية سومسا باسكو استقبلنا مليح سوتشينا في المكتب باسلنا ولا شي شغل يخصنا الحمد لله ما كان كيخلنا غير لا ياكي سيتم القران تيويكا كي كان الجزائريين قرنا سنة لا العون كنا تعلم بويا سنة الحمد لله والله ما تحول فضق بلي برايت البيض نغ ماشي كو خامشي البيض كو خامنا غير لا اخا ما كو غير معنا خام الجزائر مصباح الجزائر نبغى نكون الجزائر الاستقلال تنلي ماشي الجزائر كي الا غد خدمنا نيتني قالنا شويه المكياج قالنا تاك شويه نترقيتي وسياكي باش غادي نمثل الجزائر تجريت الجزائر نتجريت نحوج الجزائر الاستقلال هذا نحرص الساكي اكني يبغوا يغاون داكني يبغوا شكار غاون داكني يبغوا حكي غا داكني يبغوا او صفغا داكني يبغوا يني غاد وفي غرك
اللي مو يسادون دينا غامشي كشبح وسا غامشي كلا مربوحه طاطا في جزائريا وساند في اضرار وساند في الجنوب في الشرق في الغرب في الشمال وساند صوطات لن في لوين لن وراش لن يمغاران لن ويد غران ويدون غرارا لن يسلمان لن ودون ضلال لا ياكل جماعه كل اسم اللي جماعه كل وين السلام ذاك نغضل هذا بوياكي ذاك نكمل انا ضاح نكمل في القوه تاع القران نكمل في العزيمه تاع القران توفوا تاع القران داغني كدينا الصحه كنبغوا غد داغني ناكل تشبح مليح مليح كيفنيا باش مو ما حصصه ناكل كذا نديرنا نميوسان نقيم اسكواس نقيم 9 شهور نقيم 10 شهور ونملا راه نميوسان بويرا نميا قالك لي جزائريان نملا بالعقل نملا بالحكم نملا وكذا تفكير اخيرا وكذا غير نحفظ غير نتلمات نحصل ماشي بينات حقوق وفي غير كل مو يسادا ومدينه بس مربوح الحمد لله قاعدين في جزائريين الساقي بنات اللي جدودة الجزائريه داين يوم كاجي داين ندواليس الى قد يبنوا الجزائر يبغى نسا تيبنوا نساسي فاسني صغير من الثالثاسيس لكن ان شاء الله تفكير الجزائر اساس بالتمليه اذا يلي القانون اي تحسب اكو جزائريين اما الرئيس اما انسان السيتويان الساكي بدينا الدوله الجزائري اللي يفهم مليح شو بغى باللي يطفى مليح البويني كبغى ويا ولادي صبار وديالنا صبار ودي تخقوا والي سينايش ما يهمنيش من لا تنجح ثوره ياكي يهمني تنجح ثوره ياكي اداوي كنا قارن اتصوض سي سوينس فرحي تداوي سوينس اشتكي بغي غدا وانت دينار الحمد لله الحمد لله الحمد لله نملا كنا قارنا وي اسكو امشى ما في كان اتعاد غامش يوسف 22 كنت انا شويه الصوت كان دايك باش تسمع مليح شويه تقارب الو يا مهدي ماهيش تسمع فينا خاطرك زيدوا لي شويه الصوت المهم هضرت مقارن ماشي صغور نغا مدام الله غالب سي ان بروبليم تكنيك معليش نسلايا نسلايا قال لك من عندك معليش يعطيك الصحه مدام بيد لي ضيدنا الغاشيد ما يليش يضغط السياسه اني غامد جوست ماسكوت في كم تاع هذه واسن 22 غامشي مشيت مفارق مساكي اسكي جليس سلوغان يكون نغناير كلي نوضو يا ناس العاصمه نوضو صيحوا العصابه من العاصمه لازم نتوحدوا لازم نجوا كامل للعاصمه الى يون شعار جديد صحتي الغرام مليح يسوى لي تاكد كان كذا تصل دي ميساج تكنيك داقه انا ملي داك العاصمه انا ملي القوه يغلبنا القوه بوسيكيا ان شاء الله هذا سمير كلي واكني بغوي لي الحال كنا قارن لا جوناس النغير كلي قبل ذاك نادي اللي رونديفو ويسين ان شاء الله 22 فبراير في القوه تاع فرنسا العزيمه تاع فرنسا انا كي كنبغوا خدمنا بغانا دا غلقنا بريد بغان دا غنزينو مي صغال سنه تصاطات قولوا فين ابخي 22 بغانا المسيرات القساني ديستون بعد 22 غاساكنيا اننا كي كنبغوا يلي الحال نكنيا ونجا جايه كنا قارني ابردان ديال الماون الا اني نخمن غابور دو فورس باش كني نحتم الادب وياكي لكن هذا غدير الجزائر ايكو كرا شحال سمينا ياكي تنميرت انا غرايا غورسان اللي جانا انا دينا غادي الشعب كليا اشكرهم مليح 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 الجويه سورتو ناس خراطه سنينير برافو عليكم والجزائر تفتخر بكم ودينير يا ناس العاصمه كونوا كي ناس خراطه ويا ناس خراطه نكونوا كامل كيما الجزائريين وكامل الجزائريين يكونوا كامل الجزائريين يحبوا الجزائر باش يبنيو جزائر جديده هكذا نعيشوا كامل كيف يعطيكم الصحه. تنميرت مدام شكير يعطيك الصحه يمد لي ضيدنا غارتك تنظن ان شاء الله تنميرت اطاس بو خلفه السليطه دي مدام شكير قال لي نصبح حقي ذي خراطه غنمشي يعني ليموسيون ما نمشي نهضر هكا فين ندير نصبح حقي ماشي كندير مطول المساء جود زريد عود ماشي كنتسمع في سمح لي سو الفيدان صبح حقي مقارن بوغيرس على لي زالجيريان كان كسا اول استمن تاني قارن صح على عيد نوان صح عيدك مبارك mais au-delà de ça, c'est-à-dire, c'est une communion citoyenne.
C'est-à-dire que cette communion citoyenne, elle transcende toutes les différences الجزائريين, que ce soit كل واحد يمشي ثاني في مودينس تسالي ثاني في مال. Mais c'est-à-dire qu'il y a quelque chose qui a été amorcé depuis le début de la Révolution, on est en train de se forger une conscience citoyenne. C'est-à-dire que les gens les contours et les contours sont en train de s'affiner. Bien sûr, مازال فريد رزدات ماشي كان ملال ماشي كانت سماره ça va au-delà parce que c'est un projet, c'est les Algériens ouvrent un ayen ديال ليناشفي الكوني ليناشفي مثبط على الحجر يسوي نصنا مثبط على اما كنيونا تقريبا تقييم 800 متر هذه يوضر ثلاث باش ديسو تياف ولا شي صنع تياف تياف حقاره دونك مثلا ils ne veulent plus vivre ça وحوايجنا راه عشنا اشتاقينا دونك كاينين ولا الصباح كاينين c'est quelque chose de merveilleux au-delà de l'émotion que ça va nous susciter. Mais ça montre à quel point la détermination elle est intacte. Et en plus, la période de guerre, puisque la il ne faut pas oublier que les conditions économiques ont été très dures. Le chômage partiel. Et en plus, l'État il a montré ses limites structurelles dans la gestion de la crise sanitaire. C'est-à-dire, pendant la crise sanitaire, on a vu... profiter même de la situation. Bien sûr. C'est-à-dire, c'est-à-dire الغاشين اللي قد ضبرني قرين سن باش دفن لي سوليسيون يمنسن دونك في السواث il y a aussi un sentiment de fierté il y a aussi un sentiment de fierté de reprendre un combat parce que aussi la قرن سون بلي كامين كي قاعدين les Algériens se sont réappropriés leur mémoire la symbolique de mémoire qui a été confisquée par le régime, il n'a pas réussi. Les drapeaux, Mohamed Khidar, et tout ça, c'est pas par hasard, c'est parce que les gens se sont réappropriés la mémoire et ils s'inscrivent dans cette perspective historique. Ce qui est très important, c'est que les gens, ils sentent une filiation. Les personnages qui ont une dimension importante, ils s'inscrivent mais c'est-à-dire que qu'est-ce qui ressort on veut un état de droit, on veut un état plus que ça. La présence des enfants, c'est-à-dire que ça transcende les générations. ماشي تصاحبش تحفظنا ما كيخدم زيك السيستم ديال 4 3 لي زيكول 3 لي كلاس دون اون ايكول بريمير نحفظ نيوت الحاجات سي داري سيتينا كاين هذه ديفيلي نو سورا ميم لي تروا ما ديال لي تروا جينيراسيون لي غران بارون لي بارون اي لي بيتي زونفون ils se sont appropriés ماشي كان لي سلوغوني مي ميم لا سينيفيكاسيون بروفوند قارنتي دافيك بوكو ديزونس تقرر هذه حفظتي داتي دي شنو كان كنيا نو سي تري امبورطون داير صباح هضرنا ضعفا نشتاقي نند ودنو حالي وكنا نغني غنشري ملفاي نند نروح حدي وكن جوستومون اد نعاود جوستومون يعني اد نرونسي تاكرا ولايا اسمح لي كنقدر كاين باسكو لا كونتر ريفولوسيون ذا شو سوسي لا بروباغوند ستادير ماشي قارنك ويد ونستفران ديال بارين كذا يغريغ ميم سي دي جون كاين يوني استفاروا الشيخ المسل الحدد راح هذا لا بلاص لا ريبوبليك كاين قال ميم دي تموت الجماعه ملي صدير ثقيت لا بروباغوند اوسي نسرافس لا كونتر ريفولوسيون صدير الصالات ديال القيمه دان ايفينمون hebdomadaire la banalisation d'un événement باش هذا صباح كي رندا كويثيكي ميم الناس ما جيناش نديروا لي سيلفي جينا نديروا ثوره صباح كي ذي خراطه شوف غادا نهضر جديد سينو الا يدنا عبد الوهاب فرصاوي عبد الوهاب فرصاوي مرحبا شيتي كنت نظن شنو ذا غنطلي صباح كي ذي خراطه اشو زمر ذا غندير نوض غادينا زوف لون سكلت نظن لا مارش هو السنخراطه il y a deux éléments deux choses importantes qu'on doit retenir. Oui. Parce que le Hirak, ça fait sur 2 ans. La première chose qu'on doit retenir, c'est que ça veut dire le Hirak, il est vivant. Le Hirak, Mouthara. Oui. Parce que Atas, où il a le pouvoir, même d'ailleurs dans sa logique, il y a le Hirak authentique.
الحراك المبارك بور الحراك يموت لو 12 ديسمبر سي كوم سي الشعب الجزائري فغز فيفري 2019 وكنا ديسعوا ان اوتر بريزيدون دو سيت مانيير دونك سي اون ريبونس كلير يودا خاص يقارن باللي الشعب يعيا يودا خاص يقارن باللي الحراك يفوك الوغ كو هسه الشعب الجزائري فين دون اوتر فوا سي ان ميساج يدي شي ياسك خراطه باسكو سيرت خراطه يفلا كبيايس et à l'occasion je salue مصداق الخراطه parce qu'ils ont bien accueilli وإذا كيديو سان في المناطق الجزائر لأن وإذا كيديو سان ميم يظلي وسان مالغري لا كريز ايكونوميك مالغري الكوتي سوسيال الشوماج مي ريان نومبيش لي زالجيريان وسان في كل مكان ايوا كنا السنين البوفوار الجزائر باللي لا بوليتيك نداكلاس سي لي سا فو دير لا اتاسي ليميت le deuxième point à retenir c'est bien l'échec du pouvoir. Parce que le pouvoir, ce qui est le Hirak, il a tout le temps essayé d'affaiblir le Hirak. Il a tout le temps essayé de le diviser sur le plan idéologique, sur le plan identitaire. L'emblème Amazir, quand il se des dizaines de jeunes Algériens à cause de l'emblème Amazir. Donc réellement, c'est une atteinte flagrante à l'unité et à la cohésion nationale. Le fait donc c'est un échec du pouvoir. Ça fait 2 ans, il a utilisé la propagande, il a utilisé la répression, il a l'espace public, il a les médias, il a le champ politique, il a utilisé la police, des campagnes de dénigrement pour salir l'image des militants. Tout ça, ça n'a pas donné un fruit. Il a fait un forcing électoral le 12-12, par les élections 12-12. On bat le référendum autour de la Constitution. Il a été boudé par la majorité écrasante des Algériens. Et tout, il se joue des élections. Donc, c'est une réponse d'une manière forte et claire, avec les mêmes slogans, toujours en gardant le même caractère pacifique. Il n'y a aucun dépassement. Ni à l'intérieur du Hirak, ni rien. Donc c'était une mobilisation pacifique et bien organisée, sans qu'il y ait le mot d'ordre d'organisation, sans qu'il y ait les organisateurs. Certes, des gens de Kharata, ils ont pu encadrer, organiser la circulation, les espaces, et à l'occasion, on les salue une autre fois, mais réellement, il y a toujours ce génie populaire qui veille sur l'organisation du Hirak. Donc c'est un message très fort au pouvoir de dire basta à l'entêtement, à la politique de fait accompli, de dire le peuple algérien il est déterminé et rien ne pourra arrêter ça. Oui, justement, Amas Farsawi, Sanagin Gouran, Gournagin Gouran, ولا عطس الأضغاث les réseaux sociaux. ما كاينش قرن لنويذ مخلف وكاذي مسمى الممثلين الحراك نغو موا لي فيغورا كي ديفانن اساكين ولا ثملال النيك يعني ذي خراطه ولاش مشكل ولاش يا غيان الحراك réellement il n'y a pas une division à l'intérieur du Hirak. C'est qu'il y a un élément, je pense qu'il faut tirer l'attention, il y a le Tchouin, il y a une campagne de certains moments, surtout sur les réseaux sociaux, mais là il y a donc il y a une campagne de dénigrement. Ça c'est mauvais entre nous, au contraire, on doit avoir la culture de s'écouter, la culture d'échanger, de débattre entre nous, et avec le temps on peut trouver des compromis, on peut trouver une manière, un consensus pour travailler ensemble. Donc à 5 سنين مراكويث وإذا كنا نقول الحراك دي ميليتون يتوسنن يديفرن نقول الحراك وسند خيراوين إلا نسا réellement en phase avec l'esprit du Hirak, ils sont présents. Mais c'est juste tu vois كنا نفهم الغيوة وليك ذي الصفراحن ما لنزر السيخراطة وسندا كويس. Mais réellement il faut faire un bilan يعمين الحراك كان كتولي وتسموا لي داكلاو باللي le retour des marches il est important. Il est important parce qu'ils font un rapport de force. Moulah d'un rapport de force le terrain sur le chef, le pouvoir ne va pas céder parce qu'il n'a pas la volonté. Donc il faut un rapport de force pacifique. Oui. Il faut qu'il y ait une pression de la rue. Mais 2 ans après, nous faisons 13 mois, Chab Zaïri se fait par million, chaque vendredi, chaque mardi, à un certain moment, chaque samedi. Mais ça n'a pas vraiment abouti à quelque chose. Donc là, il est temps de donner un souffle politique au Hirak. Les marches, elles sont là, elles doivent exister, mais il doit avoir un souffle
politique qui rassemble toutes ces bonnes énergies au niveau national. أدنو غال مسالتاكي مسا عبد الوهاب قيم يدنا أدنو غال جوستومون أساس تقسياكي عليا جودي أنو حد نولي سوند بايت كريم طبو صباح كذا شو ديالنا ودو على غورش ان شاء الله اديويثين اللي وين الجزائريين لا يغني ولا يسمن من جوع باسكو ولا لو كنا غنفك الهيبه كيسماوني يركاز ما بغانا هذا الدون دي فكره ولا النار ما دي وكذلك تحوسن على المكاسب والمناصب والمقاعد الله يسهل عليهم هذه يسهل ربي فلاسم منين كنا نبقاو ثابتين مجندين موحدين سلميين صامدين وصامدون لكن الشهوة ليلين لكن الشهوة غادا تقابلن سكركسنسن في بعض الأحيان يفتعلوا بعض النقاشات الهامشية يجندوا جيوش مرتزقة دي ميرسونير pour créer les faux débats pour casser la dynamique du peuple pour diviser les Algériens. Attention, vous savez, Adjinjonen كان parce que هذو الجزائريين عندهم ميلا دوك السمر بدنا ودوك السمر وفلا للشرق ناخذ الغرب للجنوب ناخذ الشمال للدوك الوكدو الجزائريين شحال فرحه غاساكي من لا ديال سيدي بن عباس سي قسنطينه سي تلمسان سي اضرار سي بشار سي كل ولايات سم كل ولايه شيخ كريم قوالي سي ملال سي بشار سي اضرار سي جلفه سي الجزائر سي تيزي وزو سي باسكو بدنا مسا عليا جودي صباح كي قالنا دافين وين كان واذا راش نطمنات كان يقملال يعني كوم دابيتود ولا الشاينات مي يعني دينا طابو يعني سي اون كيستيون شحال ويا كاس نقرا لي فو ديبا ياكي بس قارن بالصح زي غنبان انت داساكي داكي تكركس الى كنظر باللي الساكيني ذاس ايدي فكنن باللي فكرة النظام أكبر اسمس أذاب وياكيني ذاب نتخيداس نتكركاس وكلخ فوالا نتمشوها اسكو سيكيت نتا يسكيدي بيكاث ذيك جني ذي قوامان ذي القاعة ذي يلثما ذي الراديوات ذي التلفزيوات ذي جرنان ذي قداشنيس ذي تودار ذي مدينين ذي لادمينستراسيون وريجي ثما باللي تقرا ولاكي تحبس تقرا ولاكي تعيا تقرا ولاكي تحفا تقرا ولاكي تموت دونك اللي دايني نكشم ديال الجزائر تجدد نكشم ديال الجزائر اللي كتب نكشم ديال الجزائر تكركس السن يبغى ناخذ السلالن السكينيه اجدود الجزائريه إمزدغ نخرطها أو كذا وكذا ديوسان الجزائريين ديوسان تزورا هذا راه تجميلت إمزدغ نخرطها على خطر ثنات سيد صالحة شكار ثنات باللي اللي نغتي بورا خامن نسن نزرب باللي عارضا سيخا من السن بوين سيخا من خاطر يظلين ذي 12 باس بدان تصوضن ذلولو في غير تمديت الخرطه تلاوين دراش تمديت تمشطوح بوين غير يخام ولا شوي كيقيمني لاز ولا شوي كيقيمني يفوذ بوين تنسي خامن بوين نزل القوس غير برا دونك الحمد لله منظر جديد ازطا تجمات يقيمه كني يصدع تلقى يوث في السنات نوالا اين كني نوالا ذوك واسا من زودي تجرا ولا ثمينوث بكذوذا الجزائري نوالا ولا ثلاث الراش إرجازن في مغارين في لوين إمغارن توتني كوش بكذوذ الجزائري فغند مرة يوكلني أدفقنن الدوذن السن أريدي استجرا ولا يوكلنا أدفقن الغيظن السن مجال أذابو عسكري دونك اسكواس اللي كتب اسكواس المطركاج ميدياتيك اسكواس التيروريزم جوريديك بوين غا الحباس يركزن تلاوين غضلن ديال الباطل غضلن ديال الكتب غضلن ديال الجيجمات غاف يركزن تلاوين غاف رشت حداين اكني الساكيني سي لو جورجي الساكي سي ليكزامان يبقينت باللي البوفوار ايشوي اذابو يخسر ذي ليكزامان كيني اي اجدود يربح
دونك وكيني ذاين يصفرحن وكنا سنين ديالني يثمدي تنخرطا هذا وني بارك ربي نفرح يسون على خاطر تفكم دافوذ اجديد تفكم دافوذ ويسين يوذم انت كراوله نوالا باللي لا بروباغوند ميدياتيك نولي كري قداشين نوطامون سور لي ريزو سوسيو سلي ظلي يونو قداش باك لي سيرفيس سيكوريتي ميليتير بالعيد عبد العزيز بارتي تا بارتيكس المستقبل كي دابور كي دي جزار يفكاي غادي تاكو ساردوني الحيض وكادي لا ندير الغربه باللي ويكيني غاكون سكلي خان نوثني غاثني كارزن وانا عن تهنان اكون ساكني الفينكا بلادني غير بلايج الكتوبه ثقينك في كركسه كينك البعاقي الزنزدق الرويش وذابو النفاقي دي الصغاقي تروك زايقي والسعيضاره والزميرداره تصنتضاش جيضيك اجدود يومن باللي اجدود الجزائري ديون التشريح امي دي لان دي ثمورث امي دي لان دي الغربه يال ذي الحد صمد الحال ذي الشتوى ذي الهوى ذي غبلان الهلاك بنهقي لا معنى يال ذي الحد نتسبقين الدوذ النغ باللي ثجرة ولا يقيني ورث حبيسارة ورث موثارة ورث خسارة ورث سوسمارة الحاجة نظن الساقيني أذابو ولا زدت والنسا كاكيني زدت الدنيا مرة باللي يفقد وجدود الجزائريين إوا كان دي أسليني باللي بركة كن لو كتب بركة كن في كركاس بركة كن في خيداس نكوني مازال غدا السما يوث أذابو إلى قد يروح العسكري إلى قد يغلغ الكازيرنا ثو جدوثي إلى قد تيلي أجدود يبدا أميون كونتر سو بوفوار بو خلفا واحد نولي لا فيديو كي جوستومون شرنا ندي سلوغون صباح كي دوله مدنيه ماشي عسكريه دوله ولاد الاحرار ونكمل. بو خلفا ميظلي مسا لي سلوغون وكاد دي تراني لاكتيفيتي بوليتيك وكاد دي تراني دي ديكلاراسيون كي خدنا جوستومون مسا يجود يا اكوغي قداشنا كينا وذوف ستادير زرا ثم شي نتوم زروي ماذا عدي يزارين لا يزارين وكين بليك ثم شي ومزروي ماذا عدي الا قد الفرض الا قد الفرض نعمل لاش ما تعداك تقيم هذا الفير. Donc sur la conscience de la pleine citoyenneté, sur les slogans, on tente de les vider de leur sens, on tente de les réduire, peu importe. Mais maintenant, il y a fatalement à l'intérieur du mouvement révolutionnaire, donc il y a des débats. L'aine, c'est pas des, c'est-à-dire que quand on non, il y a des débats, il y a des courants, il y a des différences, il y a des divergences.
Donc, ce n'est pas tellement les divergences. Quand elles s'expriment dans le grand jour, c'est une bonne chose d'Ain parce qu'on cherche les convergences à partir du moment où les divergences sont identifiées. C'est très important. Les slogans, c'est باش تفكين كان غاشي بلي كثنان طفن ساني ليني دو كوندويت طفن ديك السن مي ناكو ويقيفني تبعنا كي قداش ناكي قداش ناكي نسودافو نبطل دين سيرتان فاسون قداش نبطل يارنا شاك دينار مين يتسوسوفنا ريغني تسوال دار وذميس سوا فوالا دونك la pleine conscience du sens de l'histoire et quand un peuple s'inscrit dans la démarche de l'histoire, c'est-à-dire il va vers sa liberté de toute façon. Et أكنيبغو يخدم في كركس ودافو يجيني وتطاف نتاعها. Et en plus il ne fait que يسبقين دي مانيس بليك ضم شطح de plus en plus. يومنا شحال وياكي ابو خلفه اسكو يومنا شحال وياكي على كو عامين كي قاعد انت سوسمياكي لان وكذا يقوم دوك ذافو ما كان كذو ذاكي ذاين يغال سخام يكفى كلش. Non, là je suis humain parce que nous كانوا منن on n'aurait pas eu tant d'arrestations. ويدي كيشمنا الحباس. Le cas de torture, il y a un cas de torture avéré mais oui, مازال دفرنتورا parce que زاد une fois يفكيسر حد ينيا خاطر يفو با اوبلي بلي تمورثنا راشي ما تعدنا كنا فيهن يار باش يوناثي دين دونك يون هاني زوارد مازال دفرن ويا كاين تابوني تم زوري دينا جي تورتوري فوالا بيان سور دونك ودينا فوالا مي واكي سي فري il a été plus loin mais ثورا ثكسي وين السر كاين نقارن كون ياس قبايل ثكسي وين السر دونك مازال هاد فكننت دونك لو كان هذا هو يومن بليك يصوض القاع سي لو يخدم على شتني مي مازال تدينا الحاجه مازال دينا الحاجه كيف غني الاطار ننسى سيدينا سور ريزو سوسيال سيدينا ذاك كاينيا نروح حنا كاوين دونك مازالوا كاذن القوانين الناس تجديد الجزائر تجديد تشوف تاع فان الشتاء يعني ما كاينش الناس قلنا عليها ماشي مازالوا دن فيها راسي الجزائر انت كركاس صدير الجزائر كركاس تبدد طونك مازال طونك مازال هذا هو يبدد السما يروحوا هذا هو يجيني السنين انفذوا الجزائر تجدد سوذم النظام سور دوتر باز سور دوتر لوا غاشي صدير ثوره اكدود يومن بليك في الصح يفيق لا C'est ce qui est très important parce que la persistance de la volonté populaire qui est d'aller manifester, d'ailleurs au passage. Donc ثورة نساو سمحتيا سورفيا مكونوا ملياردير دي تفرجن يقجنا كي جارنا ناكي الحكومه ثورة كاينين فوالا كاينين هانو رينا لي ماسكورينا راينا فاكينيا كل نقار كان تيغري دونك نقار كان تيغري يوث مثلنا قلنا ندير الجزائر دونك اخويا vous manifestez protégez-vous les uns les autres voilà وسنتسك ثرا ثوغنيس باش السوسفن هكا كينيا دونك الا قيون هذه فيق دار لي كوميتي دورغانيزاسيون كي يخدم من اشتاغينيا يفضلك كيل se débrouille نكون de notre côté aussi il faudra qu'on pense parce que ثورة وكيسني كل ديبي c'est-à-dire فانا دوالن دونك نزرا كوميم لا سيتوياسيون توما في الجزائر ولاش لي ماسك ولاش الناس باسكو السيستيم يجو سور البوليسمون مي ادنوال كان واش كيدنيا هذا ماشي نتمزرو يما عندنا لي زالجيريان وفغانا راه تسجل باسكو تسجلنا بريده كينيا نزرا من الماء دوال مس فرصاوي ثماشي انتم مزرويه شي خار بو خلفه اثل حوار زداث اكدود ثاني يركب اساكي فيغند امشي جوستومون لا ستاسيون ديال الدنياني 22 اسكو امشي كدا يعني ومسلاي صفحه كي ذي خراطه باكيراون يعني Ça, tout d'abord, Midifar Chab, donc il est important de rappeler qu'il est national. Donc, on le différera pour célébrer. Ça veut dire ce qui s'est passé le 16, parce que le pouvoir, il veut folkloriser réellement la date du 22 février. Absolument, donc, elle parle de la célébration, de la fête, alors qu'on célèbre, on fait la fête quand on gagne quelque chose. La situation n'a pas vraiment changé. 2 ans, en fait, ça n'a pas du tout changé. Ça fait 2 ans que c'est la même situation. Nous avons la case de départ. Donc réellement, ce n'est pas la célébration. Chav, il a marqué le 2e anniversaire dans la rue
un qui dit au mois de février 2019, les forces sécurité dans la rue pour dire la situation n'a pas changé, pour interpeller le pouvoir et pour réaffirmer son engagement et sa détermination d'aller jusqu'au bout. Donc la marche d'aujourd'hui, c'est un début, c'est un déclic qui va provoquer bien sûr, qui doit être suivi par d'autres actions. Faire la marche à Khrata et s'arrêter, pour moi, ça n'a pas de sens. Parce qu'à Khrata, oui, on n'est pas pour célébrer, c'est une marche, mais elle doit être suivie par d'autres actions de rue, bien sûr d'une manière pacifique au niveau national. Le 22 février doit être aussi, c'est une date historique, c'est une date importante dans le Hirak, parce que le 22 février, donc c'est des marches nationales, donc elle doit être aussi célébrée dans la rue, avec la même manière, avec le même engagement et avec le pacifique, en préservant le caractère pacifique et la dimension, elle doit avoir la dimension nationale. Parce que le pouvoir Toura, il a tout le temps joué sur la division, il a l'intention même de stigmatiser la Kabylie. Donc ça, l'image était claire, était extraordinaire. Donc c'est la mosaïque. Aujourd'hui, c'est toute l'Algérie qui a été représentée à Khrata. Donc, tout d'abord, des militants du Hirak qui sont connus sont venus. Les militants des citoyens, des simples citoyens sont venus de partout. J'ai rencontré beaucoup de gens. Donc, il doit avoir la suite. La suite, effectivement, à travers les mobilisations. Et à l'occasion du 22, il faut le marquer. Mais aussi, si tu veux, on l'aborde tout après, on doit donner un prolongement politique à ce qui va au Hirak, aux 2 ans. Il est temps de faire une pause, c'est pas une pause, de faire une réflexion, voir comment on peut inscrire le Hirak dans la durée et comment on peut l'organiser réellement. Quand je dis l'organiser, ça ne veut pas dire avoir des chefs ou des leaders, mais on doit s'organiser parce que jusqu'à présent, le pouvoir, il n'a pas montré une volonté politique réelle sur le terrain pour prendre en charge, en considération les revendications politiques claires des millions d'Algériens. Donc il va continuer هذيك من كاس ندقلاس هذيك من اللعب ندقلاس يواك نادي يربح الوقت يواك نادي يرزل الحراك نادي يرزل الجزائريين ثورا كان يبغى يستخدم لا كارت لي بروشين زيليكسيون مي جو بونس الشعب الجزائري فهم باللي كتقصد لي زيليكسيون ماشي تنادي فرون تمثل لا كريز تعيش الجزائر سي اون كريز بوليتيك. Donc la solution ne peut être que politique. Chab el-Zahir, tout le plâtrage politique du pouvoir, il sera rejeté de la même manière que les rendez-vous précédents, en l'occurrence le simulacre d'élection du 12-12 et le référendum du 1er novembre. Donc ça veut dire ça a repris la mobilisation, mais il y a beaucoup de défis à relever. Les marches pour moi جوستومون ديري ديفيا كي امس فرصاوي كاين دينا بو خلفه ذاكي التصيدي هضر نصبح كي ما غايز شرا سجرنا هناك اتقان تضرا الكارثه صبح كي خراطه وخدمنا لي ماسك ينتظرنا كبا كراسن اشو زمر راس ندار. Bon, c'est prévisible. Le pouvoir, il va utiliser tous ces organes de propagande pour discréditer, pour faire peur aux Algériens. Le bilan d'ici 2-3 jours, ça veut dire le nombre de personnes touchées par le Covid-19. Le nombre Yuli pour d'ici le 22 déjà, pour dire de dire voilà 300, 500, je ne sais pas, bon, parce qu'on n'a pas le regard réel, on n'a pas une transparence, une gestion transparente de la pandémie. Donc ils peuvent utiliser cette date pour empêcher réellement la célébration dans la rue à l'occasion du 22 février. Et donc c'est très possible, il faut tout attendre de la part de ce pouvoir, parce que pour eux, le fait qu'il y aura le Hirak, c'est un échec. Parce que il y aura le Hirak, ça veut dire rien n'est fait. Ça veut dire le Et comment ça explique que ça fait 2 ans, ils ont fait des élections, ils parlent du changement de la lutte contre la corruption, 2 ans après, ça veut dire réellement pour l'opinion publique, déjà elle est claire, mais surtout pour l'opinion internationale, c'est un échec flagrant du régime ou du pouvoir actuel.
قيم يذنا عبد الوهاب ادو على غورش انا حد نولي شران لي ديكلاراسيون جوستومون نمس بوشاشي ياخذ للمص ودنو غير الغول عليه الجودي. ونتمنى بان بمناسبه الذكرى الثانيه ستكون مدينه خراطه هي التي تبعث الحراك، هي تبعث النضال السلمي مره اخرى. من هنا من مدينه خراطه ستنطلق الموجه الثانيه من أجل هذه الثورة السلمية، من أجل تحرير الجزائر. لأن دائما نقولوا بأننا حررنا الأرض في سنة 62 ولكن لم يتحرر أبدا الإنسان. على هذه مهمتنا جميعا، مسؤولياتنا جميعا، من أجل أبنائنا، من أجل أحفادنا، من أجل مستقبل الجزائر. يجب أن تستمر هذه الثورة السلمية، وإشارة انطلاقها كانت دائما من مدينة خراطة. شكرا على كرم. Il faut qu'on fasse une action, une grande action le 22. Le 22, il faudrait qu'on marque l'histoire. Voilà, le 22, voilà, on doit marquer l'histoire. Aujourd'hui, il faut passer une autre étape. Non, parce que c'est l'avenir du pays est en nos mains. Bien sûr. Économiquement surtout. Sur tous les plans. Si on veut sauver le pays, لازم نتحدوا، لازم بوجيو. هذا تحت تخطي راسي، وهذا كل واحد يتخبى في الكوزينه نتاعو ويدخل لك شونجمون. سي تيرميني. نو لازم نتحدوا. بس عليا الجودي الحضور كاين نلمس يعني تصينيش ما تفغمض الصحه نروح الفاندو ناشي قتيلين ناسيونالات الهو بيناشي قنمريلي لا قنمريل بويرانا اون كالجيري نكري فما بلي تيمليليت بوسكيتا زوارا سي ان ميني كونغري سي ان كونغري مشطوح سي على ليماج دو كونغري دو لا صومام même si le comparatif n'est pas vraiment juste mais juste بلي السكينيه فكان دوذن بلي الجزائريين ديال 4 غمار نتمورث ملالند ايوا كنا تفكنوا وذم نلزارو زكا تفكنوا ذم يبغانا نمشي بغانا نمشي للجزائر لو 22 امشيلين لو 22 امشي كلا قتيلين السواح دابور ديال 4 غمار نتمورث ديال الجزائر امشي كلا قاد اتيلين السواح ديال الجزائر ثم الناقص لا كابيتال العاصمه دونك نولا بلي فيكسند مره مطوث فهمن بلي ذي ثيذت سوغ دي قيم وراه خاطر ونسعى خير الحكومه ونسعى خير البوفوار ونسعى خير مذابو اش دي قيمن الحكم السيفيل يغلين ولا يجوا فرق ونسعى خير وزال ام خير تساعدين دي تلفزيون دون مانيير ريديكول تصف السن دي الحقيقه نتصف ايماننا نتصف ثواغيثنا ولا مش يقيم دو البوفوار ميليتير الحكم العسكري يقيم عريان وتساعد شي تيفرن وتساعد شي دي قيمه دونك دي سيدات يقيم غادي يوث الحاجه يا ثقره ولا يجي اتوض سي السويه اتوض اتبدل ازكان تمورث اذغلين وذما وناقين يحفن يا عيان نغمو اللي ذا الهم كان يتراجع مرن والي وين يبغون يمسلايد اما ذا شرقي اما ذا غربي اما ذا الصحراء يقارن مره في يوم ووال باللي الا قتير ولا يجي غتسيوض اتوض سي سوين الا تسيوض نولا اذابو ما زرب لي لا بروباغوند الناس زمرني العار زمرني وسكاك زمرني الكتاب زمرني الخيداز زمرني وسختوتس زمرني كل شيء خدم الكونغري لو اف اف اس اسمش الكونغري لابسيس ريفيلاسيون اي بوركوا با داير بيان سور لو اف اس ادنو غنغورس اي كومبري لو اف اف اس داير خدم الكونغري لو اف ال خدم الكونغري لا سوسيتي سيفيل اللي الحقيقه سوسيتي ميليتير خدمنا وذاك اللي السلطونين تبون نجمع المره ولاش الخوف المسار الجديد ولاش المسار الجديد ولا شك في خمامين ولا شينات السنو ولاش الموت ودرنا راه بالولاد يون يجي العقل يجي ما قد يموت يون مي الساكين القدره ربي البوفوار كي يغاضي وذوذ يغاضي في الشعب تجرح حساس ويجي يقد يفغنا مثلا وين ميش تشو غادي يمثل وين يموت الشهيد في حاليا
مي إلا قد تفرو هكذا ذابو يا كينيا نقول هذا نجار ثغرين الغشي إلا قد حزبن إلا قد درن لي بافيت خاطر تيكم من كيك دينا كرا ولا كينيا خاطر تيكم من تسنى تسكني وقش تسنى ومذن إلا قد حذر بس مرنا كتاك ما بديت تمدين في النظر أكيد دي قرد دحمي دحمي شاع ثمانية تذكر باش الخيرة تدرا تبدا إلا كزيك تسنى تيكم من بالسيف إلا ترى تهرب تدار الشيني دونك دابا خير دونك ترى كيف غنى داغر نتيكم امين مو بغينا انا داغر نتيكم امين باسكو تسقوا هذا الفلا بغينا داغر نتيكم امين ايوا كنت نهضرارا ايوا كنت نطقارا ايوا كنت نصعقضارا ايوا كنت نرقمارا ايوا كنت نفتحارا تيمو شويه كي كنا نعيا ديك الشت وان توكا خرطه فكا دوذم وذم 22 ويصفرحن وذم وسيرم اي 38 نايك تمسلايثيم وتشغلن ما يزمر ماذا الراويم يسيت بدل الجزائر اما كان ديك سكاسنا 45 سطيف خرطه كالما من ضرو جديد دي 16 دي افريل 2019 ذكر دي خرطه فيفري ثامر هادشي دني غايه افريل غالبيك خاطر افريل خاطر ونزبل تروح نستعرف فليكس دونك نعاود 1945 دي خرطه سطيف كالما دي 19 دي فورار 2019 الشعال تنده دي خرطه دونك الساكيني الرند السيرم ماشي ذا السيرم السيرم باللي ثقرا ولا يقيني اسكواس اللي كتب اسكواس لا بروباغوند اسكواس يمس جارنا ينغمسنا العار وسكيك سكي ديفن الراديوات سكي ديفنت يقداشين سكي ديفن اللي حفطار اللي اكوا كاذني مره يقدش لي تزقن سحلاب وذابو اسكي ديفن تسغنين هضران وتسعيد ذا شو يدبوين اسكواس بعد ذا شي ديضران اسكواس بعد اجدود مره يفقد خرطه ثبكسد فغن دير كاز نتلاوني وكنا دفقنا باللي نكوني نبدد غير يديس نتكراولا موقل ما يلي غادا بون ديجيرا تنزارينيس الى منو ثلاثه رزين الى الشوال ذي لهنا انسيفيزم كي نيكزيست با ماريكان رحنا ارزان لا وران تيدمام ما عليها جوديا وران يعني ولا لي بوندورتيم قرانين كتب التلوي اكستراوردينير سيتادير الشغله كاين ولا شي تسكي كي فرنسا الشغله ولا شي دي ماريك ولا شي تندى النظام يعني يشبح فلان غنزوخ ذي الصو باللي نو سوم ان بوبل سيفيليزي غاس ما الا ارزان لاكول غرباز غاس ما الا زرع عندك غير تصرف كاع غاس ما الا زرع عندك غير ازار الساقي ثكرة ولا كيني ثريا غدا زال ثكرة ولا كيني زاريابيليتي تفقنا غد باللي نبغى تنبدل نبغى نبدلو من الجزائر نبغى نبدلو كيما ولنا غنكوني قرب ورنو من راه باللي غادي نفقد الولوف يا نو 19 ايضا ابيا نفقد الولوف اللي ديفغن ذي ركازن تلاوين يرنو ذي لسان ذي القدار ذي الفرح ستليليو يوكني كان نبدل وذموز الجزائر وزكا يوكنا نبدل وذم يوكد الحكم ذي ثمورتنا الجزائر. انا واحد نولي دوغال غورشي مخالفه نولي مسخد التصغرت ولا نتاخذ من ديكلاراسيون صباحيه اسدنسل ونتم. وانا ساقي سميتليا ويسين تنكرات مقرات وجدود الجزائريه تنكرين الساز في برينغ عدان لا سميتي ويسين انت جدود الجزائر اكن يتوالام او كسي غمار تمورت الجزائر تمورت القبائل غمار النظام سان دونك فورس ساقي ايوا كنا دايرين باللي مازال نو سون فيدال على بريمير ريفونديكاسيون سافوار لو شونجمون راديكال دو ريجيم ذاك اللي خرات الحمد لله ربي المزيني ديك دي 16 فورار وزرينا راه غادي لك واش تلاقي غزاله كي مقران الحمد لله ربي خراطه يسيف كان يتسعان شاهد مزوارون 45 ساعه البوزيد ذميسم تمور ذاكين وكذا كي عرور الساقي داغان ذيكم زرويه الجزائريه كنيك ولا الموند اونتيي
تنكر تمزوارو تسوري فمزوارو يفقد ذاكي دي خراطه انشتاقي صراحه غطاس بغي غادي نشتاقي وكرت كاتي غادي تمزوارو مغناسن الحراك نداكي خراطه باش ندينا باللي نكشتي ماديو وفيه ديماني وبزاف كيكاج ويبغينا راه غادي دار مليح خراطه ياكي مثلا لا روفونديكاسيون ما كنت غير اذا كان 22 تيكركاس مثلا تاكرا ولا غاسوري فمزوارو نتكرا ولا يبدا دي خراطه ماشي نتا النظام غاس نتا النظام عارضنا الحركه شويه لا معنى تنكرا دي 16 فورا راه الساعه ولا السبت يجي ولا تنكرا دي خراطه واكي ذم زرويتي ديال القرن ماشي ذنيك يا دينا بلي غاساكي خراطه تجمع دم زروي بكدود الدايرين مزروي وسير بكدود الدايرين فياكي الساكي صغريني ديفاندي بو خلفات سنة صديق خالد تزغرت كيف امشي كنا يدنا ناكو قاعدين يعني السوالن دار تلويس السوالن دار ذكري سورتو والسوالن ديال 22 هذه لي اما ساكي ترى ما كي مي بلوس بزاف ماشي كان c'est pas un anniversaire, c'est une continuité. Exactement. Non, mais c'est pas qu'un anniversaire, c'est-à-dire que c'est une double réaffirmation. D'abord, on réaffirme la continuité, l'engagement citoyen en faveur du changement. Et puis avec Einilen, c'est-à-dire que tous les événements ils ont été emmagasinés. Donc la société citoyenne a eu le temps de les assimiler. Elle fera avec une autre vision de donc كاينين فايني ولا سكوساكي دي الدون اطاس تخاوسيونا يفدزن افدلنت ماشي لي سلوغون يفدلن جو بونس كو ميم سورا لي جون كاين يفدنا في ناس مادام ني او ديبي c'est-à-dire les Algériens مي عقل صالح c'est-à-dire venir à Calais, c'est-à-dire se reconnaître. Oui. C'est très important parce que la conscience d'un creuset commun, c'est pas évident. C'est-à-dire le système il a fait quand même des dégâts et puis à travers l'histoire on a essayé quand même de diviser tout le temps les Algériens. Voilà, donc l'Algérie des shoots, les fondements de cette nation, c'est toujours encore problématique. Même Miguel El Gaït Salah, il a essayé de jouer sur l'étendard, l'emblème Amazigh, ça n'a pas marché. Ça n'a pas marché. Pour certains, ce n'est pas parce que les gens sont tous convaincus du fait Amazigh, non, pas là. Mais les gens sont convaincus, il commence à y avoir comme une réflexion citoyenne qu'il y a des questions qui se posent, des questions du fait, de l'identité, des fondements de la nation. Donc les gens se sont appropriés ce genre de questions. Oui, ce débat. Et c'est très important, ce n'est même pas un débat, c'est des choses qui ne vont plus être éludées de toute façon. On va parler des choses qui vont bien sûr fatalement créer des points de divergence dans le mouvement révolutionnaire, mais le fait Amazigh, le régime politique est-ce qu'on va réellement un régime démocratique. Donc il y a des contingences qui sont liées à un régime démocratique des choses, le statut de la femme. Est-ce que c'est encore le code de la famille, des choses qui se posent. Il a qu'à y faire, mais ça existe, c'est posé. Les questions à Guinée, elles sont portées par un courant vers la révolution qui pose le problème à Guinée. L'autorisation باش تفواياجي غتصفط تصطفيفت للجوج نهار مثل قدو الاوتوريزاسيون يسخصيني كلان يعني لان شحال وياكي غاسا كاين فهمنا ما كاين ادي غالي وذا فواكين بعد نو غانا كوارت مسالك حتى شي قرن دغنا كاين نو سي دي ديبا كي دوف ترافيرسي لا انت اسكو ساكين لا انت جوستومون باسكو شحال وياكي ما يحبس الحراك باغ اكزومبل ولا لي ديبا ديال لي زوم ولا ناس مي بيان سور باسكو لا كوميم لا ديمونسيون تكنولوجيك دو لا ريفولوسيون غينيا سي que les débats à l'intérieur du mouvement révolutionnaire n'ont pas arrêté. Et même s'il y a eu des tentatives de bipolariser le débat, en l'appauvrissant, en le neutralisant, en le réduisant à deux entités guinéennes, ça n'a pas marché. Parce que les gens ont pris conscience que ça, c'est qu'un blocage et il faut le dépasser. Il faut le dépasser. Ça fait partie de Tikerkes. Il y a des gens qui ne sont pas d'accord avec moi. Je ne réduis pas. Tout ce qui est de nature à appauvrir un débat, un échange à l'intérieur d'une dynamique révolutionnaire, moi je considère que c'est Tikerkes. Voilà, c'est mon avis.
هاد السمكتير كان وكادي غادي يسمو قول ما تبغى ما تسيولا ما تفك مولا تكون ويا راي نون تفك ما تقسي بو خلفان غير ما عليا جودي اثين النيميرو اثين اوطون يقار كمال اثين يفاند ذي ليكرون مرحبا تستقسين نون مسا عليا جودي امشي انا نروح جوستومون ساين ديقار بو خلفان الجزائر وزكا الا قنعدي تقنطر ثنا ذا الفاندو ذا 22 شنو زعما سنيني وكذو ذا ساكي وكذا غادي يسمو قول تزورا داخل ذكوسا منزو ايمي تبدا تنكريا كينيا ثاغونيت تسولف كيما غناسن كذا ديال دام ذاني وكنا دمسلاين دينين دا شو الجزائر بغا نوزكي خاطر كرا بغانا قمين ديك غوال حرم من دوك المسلاي ركبت كان برين كليك زران سنه كناوي اسمعنا اكن تخدم نياكي وكيف كيتكركس وكينيا يا كورون بوليتيك مام دو كورون بوليتيك يكسمع بارن يكسم جراذن يكسناغن بغانا داغون غاف بريد نسن نكنيا ماشي غنكسيو ازاكلو الدوله غادي نانو ازاكلو العرور النظام نبغى نغض ازاكلو وذابو يوكلني انفكتي لي مسلاي هي الدركاز هي ثمطوس هي الدركاز تكتي وين مره ذي غنيه ونزبر انا سنيني غيوان ثوره فوالا وإلا قرات سوسمت إلا قارمان بدر نهضر سيتادير ما ستديون كاين إلا لقيت فيك قبل لي ريزولطان الكونكوراكي باش كنا تسكي إلا لقيت ماركي ربحها باش تسكي كرا بغانا لافونسات الماركي بلي ربحن ومن بعد تسكين ديال الكونكور تاكيدي غنتي كركاس دونك نكونوا نقبل تسواعين ذوكي كوار ماثلي ذاكني ديال الصواب ديال تلمست يوعر نكوني نبغاتي اللي بوال هي الاركز هي الثمطوس داير ديال لي زاكورانا تمسلايين كل يوم يتسكت فينس ذي غني هذا بو يتنقيز يتصفرس تاغوني تسوا كني هذا يولي غاينا كني كل خلق الشرف ثمسات مخلف فلاس يمرنيس يثقازال يمرني غاش يظهر يجرنا ني العرمار نهضر فلانا اثنا فاشي في مشاوان اثنا فاشي في اللغان اثنا فاشي في مسفهام اثنا النيا وندا دوضنا مي العمر غدنا انا فاشي في المسفهام العمر غدنا مرندوك لكن ما في ولا مريون ورقزنا يوثمطوث ادي لينا ثلاث دو كلام خطي قرن كاين غير فرقا نقول ثورة نؤمن باللي ثقيره ولا وكذا سبقا سويسين ثقيره ولا مازالت تمشطوح مزيف ادسم كثير باللي ثقيره ولا 54 62 سميت بدا 54 سميت دي 56 غير المدن تكفى ثقيره ولا تخسر ذيني ايشا كيما مي كرن ديال كازن تلاوين ولا غير ما بان ربنا فلاش يعفو ربي السملال راهو الحلال ديال سيس الحلال نتمورث عاود ناس الجاريه لي ريزولطا 62 بعد دونك الساكينيه شغل الكونغريا كي جوستومون بيناتنا جديد يوكلني غادي عاود يفكني العاهد يوكلني اتكمل ثقيره ولا يجيني غير ما تبطش سوي اثر لك شفت على هذا يدار غوالي كشتيني الا فريد سيف جاي تيترجو تخلصنا طسي تمورت فريد زول السلامه فريد ولا شيت لو الناس كاع الزوغن لو الناس العسلامه ما يناش لو الناس قاسي لو الناس كاع عزوزن عزوزن مرحبا يسيك مرحبا يسيك يعطيكم الصحة ساكين مثلا كونطا فرحة 3000%. الحمد لله. نعم. يعطيك الصحة. الحسين. نعم اهضر سلاياش. راني غاون دا ساكين قليل ساكين استقل 3000%. الحمد لله اكون يهني ربي اكون يصحى ربي. يعطيك الصحة. نعم. عليه تسلم. نسلاياك يعطيك الصحة ثاني ميرتي مد اللي ضيدنا احدو احنو في اللاي. اسماعيل تيزيوزو اسماعيل ازول فلاك العسلامة. زول فلاون. عسلامة. كيف ساكن السقسي وثنا هني وكيل ايه اللي خارجك نقارن. الو انا نسلاياك ناك ساغ زول فلاون ساغ يونس سقسي فغاد سقسي اثمتنا كاين اكلان ذي برا ايه ذي برا مسيو ايكوديك مسيو بوخلفا اكلان اغر افنو كيلان
ذي فرنسا ناغ عند النظام أمكني ذاكي دي الجزائر اسم ديني آيات مثنيو أقرأ نوقع خنقنا شونغ في بركانين الغشوغال مساكيف وحشن أظهرون وحشن اسمي ما وكان كيلان نكوني نخدم توت نوتر بوسيبل كو نوتر ريفوليسيون الحركة كي نروح جوسكو بو اما يغلي ازافوكي اما عفون نكفاغاس نديني غير وثمثنيو اذا قاعد فكن افوذ اصحان سينا باسكو سان تو لي مويان ذي زايريين اغاونن ادكسن الخوف ايوا مثلا كنسن لي ولايه النظام باسكو يا سارتان ولايه دخلنا كيف نخلقن سغلين فلاسن الدل سغلين فلاسن المجريه نورمالمون ديك السنه غبار فلاسن من لا غالب اذا ناون ام ذكي ام نهني يعطيك الصحة صحيح تسمعي لي وبضد تخشينيش مسا على جودياتين كتفيت حاجة جميلة سي الخبة العسلامة الحاجة أنا عمي غنايم مرحبا يسلم مساء الخير عليكم مساء الخير الله يعاونكم إن شاء الله تقريبا تقبيلي يعني ماشي اهضر يما اهضر يما نسلايم هضروا اش هضروا وكنا لان كاين لا نسليخ باش يسني ما كنت تسليغات بالصحة ثاني اطلق الجيور الوقت ربي يستر ادعي ربي ان شاء الله الحق وندينا انا في فرنسا حتى غير فرنسا كي 84 سنه العمر الله يبارك لا حنو في الله كون زمره نكاري زوير انت مزوارات في الحركيه ان شاء الله اخت الدائره النوبيه اكون نصر ربي غنيا ان شاء الله اكون من الواش ولا يدي فغنكا هذا من التاريخ الجيريه بدا على التاريخ تيجي حبسنا كيف الجماعه نغرضينا شحال يدير نورني غاسات على التاريخيه ولا يدير الجماعه يعطيكم الصحة غنتلق بلا تكرت فورا غنعيد قداش ديالنا تعلم غير كيرا الا سارك ديني غمي تنمير الحجة يعطيكم الصحة مد اللي يذنا غاحد واحد نو فلام بو خلفة سليض دي تخسين بقاد يساوي كاين كيما ثنا غاسينا بليك ماشي نكون تيدي زوار نكون غاسا كنقدش قلنا راه كاين السيرفيس مي ثمث نايق لندهيني دي نجارنا بريد نكوني ذاكي ذا نخدم نكوني بلا مزياننا اوني كونسيرني اوني دي سيتويان تي كركاس كان يخدموا ذابو باش يفرق يعني كيف نظن نظن خنقنتن يعني ما تشام نكوني ثمنات تفغون نخدم نيشني هو وياض ميد فاس خا مثلا ونا الحبس ايه ما ونا الخوف ذابو يبونا كنيا باسكو يوجد اللي في كونتاجيون مي اللي في كونتاجيون إلا ساكي غاس ما تمزي كتفرض الحاجه سورة تفض التليفون كاسي تصور زران تاكل غاشيه وزمير تخمض الفاطل ستوفرا زيك كرفذ نيونور يعلم نالون با لوان لي زاني 90 بيان سور لي 30 و 40 000 disparu مكيعدن دير لو كان غاشي يزافي لا بوسيبيليتي بس كيروز موز من اخر من كون نشتاقي ساكي ثوراك تكشم هذاك حبس ديال الايروبور مازالو تبوا ضرا الكوميساريا الغاشي دي فاهم الخبر بليك دي فيسبوك مي الغاشي كوميم زران عندي في الليل غاسي اللي عندي في ليك الفاطل مي زران الغاشي ماشي اون بو با افوار دي ديسباريسيون كنا في النساء لي زاني 90 دونك شوف غاسينا كيما نكون اذا كاين اين دي الحالات نخدم نخدميت اون ردوبل دانتيليجونس اون ردوبل ديفور باش نقم نكون ما الا كتنسيوض لي انستانس انترناسيونال بور دينونسي لي اكزاكسيون باش تخدم لي بوست انترناسيونال باغ اكزومبل اي اون لو في دونك اون a notre le troisième rapport qu'on a envoyé à la commission des droits de l'homme donc bon et puis il faut le dire on l'assume ouvertement les premiers courriers dans le Parlement européen donc c'est vrai que c'était un travail de groupe, mais c'était une dynamique. Voilà, on a fait notre part de choses, mais on a rédigé quand même. Donc, sur les instances internationales, qu'elles ne sont pas au courant. Le compte rendu, avec la liste des détenus, le motif avéré ou supposé. C'est-à-dire qu'à un moment donné, donc, ce qu'on doit faire, أي نغدي بوي الحالات نخدم ماشي دينا تزوخ نخدميث مين نخدميث نعداث
دونك الباقي تكمل مي ذات مثلا راجلان ديال الجزائر يغدي يتسكن كمان ليسبوار نكمل رزدات. عليه جودي سير دي مشي بيان سور سير دي نجا ميلاد سنه 84 سنه الله يبارك دونك سيني ثنميرت ذو الصحه هذه صار بيان بمعنى ولا بود الى نكمل قلنا ضحنا ام دوك كنا سمعين كاع زوج جو سالو دونك ازدينا بلي يسال حقيني دينا بغينا تغض النواع ذي ثمورا النظام ذي الى قنزر بلي يا السمانه يا الدورث تسوين غا الحبس دي وهرن ذي ورقله ذي تندوف دي وهرن ما من نقلوا سنه قال زيتو سي انكرويابل سي انكرويابل نغنز داخل الحبس دي زيتيديون لا معنى هذا بو يجيبو دخلنا ناسين او العارو يبغى ذي في قلب باللي ثنكريا كيني تقرا ولا كيني تموت القبائل كان وما كانت نظنولاش رشيد نكاز وثيلان ماشي ناس سعد وطالب رشيد نكاز نشلف وثيلان تواتي فينا كلمه حكم من 18 شهر الحبس مستغنم دونك جوست الاعلامي الاعلامي اذا قنزر باللي ذي وهرن يرض الدورث تساوي السين ثلاثه اراد استخاره ندير خدمه اراد تسمون ناسين اراد تسوي باش تزبيك دونك لو كوني مدري ثموث الغربه اسدينا كان اسماعيل بلي يلذ الحد نسل الجماع دوك عبوضن باري ايوا كنا نفقنا ادوذ النغ الحراك ايوا كنا نفضح هذا ولد الجزائر تلقيت يوث في السنين ذا كيني مثلا وانت مثلا وني غريب في غريبين خدم ينجموا يا اسم ثيم سبانيين دي راسومبلمون ذوك الزنيق بروكسل ذي فرنسا ذي الالمان ذي لونجلتير دونك ذي كندا نكون جوست هذا نسمي في الحاجه ذوك اسمي قبدا الحراك كي ذوك اسمي بدا نساون غير الحبس ذو نكوني ونصير هذا بويا كينيا نشجع داير نو سوم لا سول ستركتور ماشي باش هذا حاجه باسكو ثورا ويظنين وتيخدم راس الخوف لان وقلت تيخدم راس الخوف ودنينا راه مين كوني دون الكادر دو ريبوست انترناسيونال العارو ذابو نصوض غير الجناس نفكا اكو اسمه بوذي بن غير الحبس بوذي يحكم نص الباطل بوذي يحبسن امشي فيرويين امشي يرزان في اليوم سلاي لا جوستيس الباطل التليفون جوست وي مازال 5 دقائق 20 دقيقه ابو خلفه دقيقه جوست كان باش دينا باللي دون الكادر دو ريبوست نصوض لو كونستا ريال les instances internationales. Ne pensez pas que la résolution du Parlement européen qui a condamné تروح ديال العون العربي مي تروح ديال الخدمات خدم لا دياسبورا ديال ليترونجي سلي رابور ينخدم نكون سي مغناسن يزرفن بومدان اولا قالوا مساعديه جودي بور خنشله تهكينا 19 فرنسا 21 الجزائر عندما ثقه ولي قيت بدا اسن 16 دي كوينات دي خراطه اسن 17 داكي دي فرنسا اسن 22 ديال الجزائر 19 ديال خنشله نو هذا ضرب في 2019 وي خراطه باري الجزائر ثيكل تاكينيا دونك الساقي خراطه في كان دوذ مكيسو تللي نزوخ تريريث القدر وكذوذ الجزائريين او كذوذ من الجزائر يغني تمورث القبايل على خاطر دائما تمورث القبايل تمورث الشاويين دائما ذنوثنتين يدي تسكن السوري فمنزو دونك ثيكل النظام نكون ال 21 نسوج تم سبانيث لو 19 ادفغن مثلا دي خنشلا نشل هاد فغنا ما كتفغنا الساكيني ايوا كاين غاس 22 دي الجزائر ثم الناخ ادفغن يركز نتلاوين سجهت القوه ايوا كنا دفكن ندوذ نسن غير تيكرا ولا كينيا ايوا كنا ادفكن وذنب باللي اجدود الجزائريين يعيد الحكم العسكر الدنيا منو يتكمل السير مسكي ثريا في الخراطه اولي بو خلفه اش مو محصور اش مو محصور يعني شو غادينا كان كوني اون فو بو دو نو كونفيكسيون on se ferait volontiers
le service après-vente de la révolution. Mais on ne fera jamais le service après-vente de la contre-révolution, ni de la reddition. يعطيك الصحة تنميرت بو خلفة تنميرت علي جودي ميساج مليح تنميرتي مسا صالحة شكر تنميرتي مسا عبد الوهاب فرصاوي كون مثي كونوي وقاد يساول نداغن وقاد يقيم لي نهار ميتسورا يعطيكم الصحة تساعدنا غزكا قيمة ديالها أين بوبني دورارنا فيزومال تبنزروينا تسير ما مقراني الجزائريين خاطرك تبغوتي لي ماشي ديال المصيبه ديال الريف ديال البطله بركاني قاعد السمورت ذولا قرار ديال ووال الغرسن الوجدود واما الساقي شي هو